ولله الحمد. الحمد لله الذي أعزنا بشهر رمضان، شهر أنزل فيه الرحمة والغفران، شهر فيه ليلة القدر هي خير من 1000 شهر، فيها نزول القرآن. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي وفقنا فيه لقراءة القرآن، ويسر علينا أداء الصيام والقيام بحسن الإنجاز، وجعل لنا التراويح والتسابيح فيا له من امتنان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي وعد الصائمين فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء الرحمن. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي جعل صيام رمضان كفارة للسيئات وعتقا من النيران. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. فقال الصوم لي